Hi، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم spaghetti les pâtes بال crème fraîche وبال champignons، كيطلعوا واعرين. اول حاجة بديت بها هي درت ذوبت الزبدة في ديك اللعيبة اللي غادي طيبوا فيها باش داكشي ما يلصقش، وقليت معاها الثومه، درتهم بجوج بيهم كيتقلاو. من بعد زدت عليهم ال champignons ودرتهم كاملين كيتقلاو. من بعد ما غادي نديرو ال champignon اويلي. المهم بعد ما تحمر الشامبينيون مع داكشي زدت عليهم crème fraîche، وصراحة ما سميتوش crème fraîche ولكن المهم كريم ديال، المهم راك قريتوها. من بعد ما تبخ داكشي شي شوية زدت عليهم فرماج احمر باش كيجي داكشي معلك وزوين. من بعد زدت عليهم الصوجه باش كتعطيهم داك اللوين، ها هي باش كتعطيهم داك اللوين اللي كيكون قهوي، فهمتوا؟ صافي في الاخر كبيت عليهم ديك سباكيتي هذيك les pâtes اللي درتها. المهم كتكون déjà نتوما سلقتوها ومن بعد كتكبوها في هذاك الخليط اللي درتو، كتخلطوا كلشي وكتزيدوا الفرماج باش يجيو دوك les pâtes معلكين. ايوا هذا هو الفيديو، بصحة والراحة.